حتى الحصو شالته. تلاحظون؟ السلام عليكم، هلا وحبايب، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. طبعا مكناسه خرافيه معنى الكلمه. السحب مالها كلش قوي. عندنا السحب مال الهواء كلش قوي. احب اوضح فد معلومه جدا مهمه. احنا شلون نميز المكناسه الممتازه والسحب، يعني مكناسه زينه عن مكناسه مو زينه. المكناسه الزينه لازم يكون السحب مالتها قوي. اول شيء راح تكون عندنا الفرش بالبيت يكون نظيف. نهايه الموسم من نشيل الزوليه ماكو تراب جوا الزوليه، معناته شنو؟ عندنا مكناسه مضبوطه. حتى عندنا بالغسل نهايه الموسم نريد نغسل الزوليه راح يكون الغسل مالتها اسهل من المكناسه العاديه. بعد عندنا فقره ثانيه اللي هي شنو؟ من نكنس، خصوصا اذا زوليه من يصير يتعشق يعني ببطن المسامات مالت السجاد، بطن النسيج تراب راح يروح عندنا الشكل من عندها. ايش قد ما ماخذين لنا سجاده حلوه مرتبه يعني بالتراب، وهذه ذرات التراب الناعمه راح تضيع عندنا الشكل والالوان وتصير زوليه يعني عاديه بصراحه وما حلوه. اليوم جايب لكم مكناسه ماركه سمبو. طبعا هذا مصدر الالمانيا، احنا هاي الحاويه جتنا من المانيا، يعني لا جايبها تاجر عراقي ولا مستورد عراقي من تركيا، جتي حاويه من المانيا. فهذه ماركه سمبو تركي مصدر الالمانيا، ومن المانيا جاي للعراق بالات شحن عن طريق الحاويات، وتعرفون هاي الشغله. طبعا مكناسه 2 في 1. هذه الفقره كلش حلوه بيها. اول شيء عندنا الحجم صغير، اذا كان يعني مثلا بيت صغير او كذا ممكن باي مكان راح نخليها المكناسه. الفقره الثانيه تصير عندنا مكناسه وبنفس الوقت مكناسه نقدر نستخدمها لمن؟ للسياره. هسه تشوفون هاي الدقمه راح ندوسها هيك، هذا البوري يطلع وهذه نفتحها، مكناسه مال سياره. طبعا قوة السحب كلش قوي. هسه راح اسوي لكم فد عملية نجرب بيها قوة السحب مالت الزولية، عفوا قوة السحب مال الهواء. هسه اوكي. بصراحة اختارينا الرمل. الرمل هو اللي يكون اثقل شيء بالكنس. دائما الرمل يبقى بالسجادة، ولانه الوزن ماله ثقيل فما راح تقدر تسحبه المكناسه. جبنا لكم رمل، لاحظون هذا رمل، وجبنا حتى بيه حصو على مود شنو؟ تبين مدى فعاليه الحقيقيه للمكناسه. الرمل تعرفون كلش ثقيل. هسه راح نجرب ونقول بسم الله وراح نشتغل ونشوف. تلاحظون حبايبي شلون قاعد يسحبه؟ لاحظون حتى الحصو شالته. تلاحظون يعني شيء عملي وقوي. المكانات
يعني تلاحظون هاي مكانات زوايا يسحب التراب من عندها، وهذا دليل على قوة سحب الهواء. عندنا الواير مالتها كلش طويل، الواير هذا مالتها تلاحظون طول ماله كلش طويل. هذا الواير يعني تقريبا اتصور 3 مترات. الواير تقريبا طوله 3 متر. وعندنا السحب مالتها كلش قوي. راح اقدم لكم سعر حلو مناسب. عندنا خدمه توصيل مجانيه لبغداد ودعم الخدمه التوصيل للمحافظات. ان شاء الله تنال رضاكم. تحياتي لكم بالا مول، مع السلامه.